السلام عليكم جماعة الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، سمحوا لي راني ندير لكم live متاخره. Donc البنات، rapidos ندير لكم un live بو خفيف نفهمكم على الموديلات المتبقيه. Malheureusement ما نبغيش نقول لكم موديلات متبقيه، mais لازم نقول لكم واش راه باقي واش ما راهش باقي، ولازم نحكي لكم تاني على الضغط اللي راه كاين toujours. زعما احنا ما شاء الله تبارك الرحمن، توافد الزبائن راه عندنا في الميسنجر وعلى الواتساب وعلى كل les réseaux sociaux على كل حال، لكن الضغط تاعنا شغل يزعف des fois الزبائن. Des fois الزبون كي يرسل لك message وما تريبونديش شغل يتغيظ كاع. بصح حنايا رانا ناكدوا لكم من الغالب الضغط، يعني خصوصي كي واحد يعيط لنفس التليفون اللي هو في دايرين فيه واتساب وتليفون تاني كيف كيف دايرين فيه الانستغرام. Donc البنات يصرى هنايا ضغط، واحد يعيط واحد يرسل، سما ما نجموش نعرفوا. كاين اللي يعيطوا باش يشدوا la commande تاعهم في الهاتف، ما تقول لك ما عندي لا فيسبوك لا والو، متبعتكم sur يوتيوب. واحدة تقول لك اللي قلي نهضر معاك باش نفهمك، كيما دروك راه يقطع parce que راهم يعيطوا البنات. Alors ماذا بيا s'il vous plaît les commandes تاعكم تباسيهم sur واتساب باش هكاك بالخف يريبوندوكم، بالخف يريبوندوكم على الرسائل تاعكم وعلى les questions يجاوبوكم. Alors البنات نبدو بسم الله ما شاء الله. قولي لي السلعة اللي عندك بالجمعة تكون في سطيف ان شاء الله. الجاج الجمعة ما تكونش في سطيف، تكون بالسبت. Alors البنات باذن الله نبدو ال live نتاعنا على بركة الله، ونقول لكم تاني خبر مفرح انه البضاعة ستدخل غدا والجمعة ان شاء الله. نقسم لكم البضاعة نتاع ال bébé ونتاع الكلاسيك وكاع ما بين الجمعة وال garçon الثاني ما بين الجمعة والسبت ان شاء الله. D'accord؟ Donc على بالي بلي كاع رجالتكم وكاع النساء تاني خدامين كاع طوال الاسبوع، donc دائما غادي ندير لكم الجمعة والسبت نحط لكم فيهم السلعه، malgré que كاينه شوية la charge، mais معليش نخلو تاني الناس اللي مساكين ما عندهمش الوقت يشوفوا. Alors البنات نبدو ب les robes comme premier modèle. عطيني غير هذاك الحياة ولا عاوني هنا في les robes، عطيني الاخر. Alors البنات نبدو هنايا les robes هادو. دوك سلام هدى ابي حليبي، ابي حليبي الجمعة المنتظر. البنات نبدو باول موديل اللي هو هذا الموديل هذا راهم باقي، هذا اللي شفتوه في les photos، هذا اللي شفتوه البنات في les photos البارح. Voilà يا زينه، مازال ما دخلتي السلعة اللي بقات، راني غير نقارع les vestes cuir هذوك les robes. النمرة وقتها الجمعة ان شاء الله. لا يصحكم ان شاء الله. رايك شوفوا كاينه quantité، كاينه 100 pièces، 100 pièces، 100 pièces، تنجم تقدر كاع les clients تاعنا، وكاين تاني منها على اسبوع واحد اخر تزيدوا يدخلوا autre arrivage تاع هذاك le modèle. ما تخموش البنات. البنات شوفوا هذا le modèle هذا disponible، شوفوا كيفاش داير. هذه la robe rouge مهبوله شابه بزاف، هذا الموديل شباب بزاف. راهم باقيين حبات، باقيين les tailles من 4 الفوق، من 4 حتى ل 14 سنه. صاي البنات هذا كاول موديل. ثاني modèle vérifier لي غير هذا ال doré، هذه شحال بقات فيها l'âge؟ ما باقيش، باقي غير كبار je pense 7 8 9 10 11 12 13 14. وهذه الصغيتوته، هاد الصغيتوته دوك نشوفوها. Deux trois. وعلاش ما تحلوش في العاصمه؟ ماذا بينا اختي، مازال ما كتبش ربي باش نحلو في العاصمه. هذه deux trois حبات تاليه البنات، وكاين معاها كتصيفطي لفرنسا. ماذا بيا خواتاتي، بصح راكم عارفين الضغط تاع المحل والضغط تاع الولايات ما يسمحليش نزيفط لكاع. Voilà كاين هذا البنات، هذا باقي فيه les tailles الكبار 7 8 9 10 11 12 13 14، وباقي فيه 2 3. Ça y est le blanc، le blanc ها ولا le blanc تاعه blanc cassé، هذا راه باقي فيه quelques tailles تاني. ثلاث حبات. ثلاث حبات الكبار. Les tailles كبار. هذا تاني هذا الموديل روعه، هذا روعه. جبد لهم وحده وتشوف، جبد لهم الصغيرة كاع يشوفوها كيفاش دايره. شوفوا شوفوا كي داير هذا الموديل الشيرات. هذا راه عندكم راه مبزطه، مازال ما شفتوش ملبوس. هذا فستاني الحلو بامتياز. شوفوا شحال شباب البنات، بزاف شباب، بزاف شباب البنات. ها voilà الصورة تتكلم والفيديو يتكلم. فيه ال rose تاعه، ال rose poudre تاعه بزاف شباب. تاني كاين هذا الموديل تاني اللي دار. دير ضجه. اعطيني غير هذيك ال bébé هذيك شوفوها، اولاد bébé. هاني وريت لكم الموديل اللي غادي نخدمها لكم في الاولاد bébé. البنات هذا تاني موديل روعه، شوف ها voilà، روعه الروائع. هذا la manche longue هذا. Manche longue، voilà. هذا البنات باقي فيه حبه 2 ans 3 ans، وحبه 13 14 ans، وحبه 9 10، وحبه 11 12، d'accord؟ donc بارطاجيو لنا le maximum البنات، راكم عارفين ال signal ويبدا يحبس ال live وكاع. هنا تاع القطيفه ثاني، هذا اللي دار اعجابكم بزاف. دقيقه، شنو نوري لهم واحدة اخرى. هذا هادي شوفوا البنات، هادي راهم باقيين فيهم. هاي يلا، هادي شابه بزاف، هادي elle est très classe. هادي باقي فيها les tailles الكبار، وباقي فيها حبه 5 6 الله اعلم، وحبه 13 14. هاي يلا، هادي شابه بزاف، واه جايه croisée، شابه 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 grave، هادي روعه. دوك ندير لكم البنات تاني live دروك على في الانستغرام، اللي ما عندهاش فيسبوك دوك ندير لكم live في الانستغرام. كاين تاني هاد le modèle هذا روعه، بقاو فيه حبات برك، دار 8500 البنات. Voilà شباب بزاف هذا. كاين تاني في ال bleu تاعها، بقات حبه 1 2 حبه. Voilà راكم تشاهدوا. Donc voilà هنا نروحوا لهذا تاع la cape، très joli modèle تاع la cape. شوف بزاف هايل، la qualité تاعه روعه، اللي داوه يقولوا لكم. راهي باقية la dernière série en blanc et en rose poudre. شوفوا شحال شباب، شوف هذا تاني شباب بزاف اللي سقسيتوني عليه. هذا شوفوا من الجور كيفاش داير، شباب هذا روعه. تاني فيه ال blanc تاع هذا دار 9500. ها هذا c'est une robe هكا. كاين تاني هادو بيهم بال sac، هادو تاع العام اللي فات اللي بقاو لنا، جبناهم في الصيف هادو من مور العيد. ها تاع جبناهم للعيد الكبير وبقاو لنا حبيبات. كاين هاد le modèle تاني روعه، شوفوا هذا روعه، هذا روعه تاني روعه. هذا voilà هذا روعه تاني. كاين تاني هاد le modèle هذا، صح هادو كنتو déjà شايفينه. Voilà هذا خلي الفيديو مسجل من بعد دوك نخلي لكم مسجل. كاين تاني هاد le modèle نتاع السروال بيه بالاخر. Donc هذا normalement الصفة تاعها تكون هكا على جنب. هذا ما بقاش فيه les tailles بزاف كيما les tailles هادو، بقات غير 1 2 و 13 14، وهادو حبات، وهذه la dernière série. Voilà البنات راكم تشاهدوا معانا. هنايا غادي نوري لكم les modèles نتاع الكلاسيك. شوفوا الكلاسيك هادو درناهم منا، هذا واش بقى في الكلاسيك مع les mocassins هنايا. ها الكلاسيك راهم هنايا، راكم تشاهدوا في الكلاسيك شحال شباب. شوفوا بزاف شباب. هادو هما اللي بقاو في الكلاسيك، ما كاش واحد اخرين، ما بقاوش واحد اخرين برك هادو. كيما هادو حبات توالا، هادو les dernières pièces البنات اللي بقاو هنايا. هنا الكلاسيك تنجمو تلقوه، مانيش نقول لكم exact تلقوه حتى ل 13 14، بصح les couleurs و les modèles ماشي كاع كامل فيهم 13 14، بصح كامل شابين. كاع اللي قاسو هاد les modèles عجبوهم. مازالو كاينين متوفرين les robes هادو تاع 250 mille، هادو تاع 250 الف، وتاع 450 هادو بيهم بالاخر تاعهم، وهادو تاع السكاي تاع 550 كيف كيف هادو، وهادو راهم هنايا 4500 هادو، وهنايا راهم 5800. Voilà toujours درت لكم عليهم la une petite réduction. Voilà هنا تاني هذا شباب بزاف 550 هذا. هذا تاني جين تاني شباب، يكمل في السيسات. voilà، هنايا غادي نهودو دروك لل garçon باش تشوفوا باللي ال garçon البنات راه يشف تاع بصح. اليوم راه يشف ال garçon هذا، راه يشف. هنا في ال garçon ما باقيش les tailles، donc غدوه ان شاء الله في ال live تاع غدوه تشوفوا تستيفه تاع ال garçon جديده، الحلة الجديدة تاع ال garçon ان شاء الله تبارك الرحمن. voilà البنات، ال classique pour garçon بان لي شوية غالي، donc ما جبت لكمش هاد العام classique، parce que باش نبيع لكم انا كلاسيك هكا 22 يلبسها غير الشيرات. بالك الشيرات عندنا العراس نخرجوهم، بصح الشاشة انا pour moi حاجة كي تفوت 12,000 ولا تفوت 15,000 ولا ça y est ما عندهمش وين يلبسوهم، راكم فاهمه. donc انا نشري، انت تاني شابه عمري، انا نبغيك ونتمنى ليك الصح، الله يسلمك عمري، فهمتوني؟ donc هذه هي. alors البنات، هنايا غدوه تدخل البضاعة ونستفها لكم وتشوفوا غدوه live اسطوري باذن الله، لا بغى ربي ولا بغاو الزبائن، d'accord؟ قولي لهم بلي هادوما les modèles classiques عندي. ايه البنات، les modèles classiques راهم كاينين في بليده عند زينب بنت طيبه. ها راهي كتبت لكم بلي راهم عندها، هادو راهم disponibles عندها. c'est bon البنات، alors هنا غادي نحبس لكم ال live البنات. donc شفتوا à peu près واش راه disponible. هنا راه عندنا un retour تاع هاد le modèle en 13 14 تاع هذا. البارح كانوا غير 1 2 ans. راه عندنا un petit retour هذا تاع toujours تاع ياليدين، راكم عارفين 13 14 في هذا. alors غادي نحبس لكم ال live، وغدا ما تنسوش غدوه راه كاين live اسطوري، نكونوا في الموعد ان شاء الله. bisous البنات.